السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة البساطة مع حنان. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا ال mini cake اللي كيجي اقتصادي وكيعطي واحد الكمية كبيرة تبارك الله وزوين، وحتى في المنيضر تيجي زوين وتيعجب الوليدات. والمقادير هما هادو، راه المقادير موجودة في كل بيت ان شاء الله. عندنا قبيصه الملحة وكاس الزيت وكاس الماء دافي وكاس السكر سنيده و5 البيضات وجوج فاني وجوج خمارات حمرين والدقيق حسب الخليط، يكون من نوعية جيدة ويكون مغربل من قبل. صافي هادشي اللي كاين في المكونات. ممكن الفاني نديرو قشور ديال الليمون اولا قشور ديال الحامض، حتى هما كيعطيو واحد النكهة زوينة. صافي هنايا كناخد سنيده مع الفاني وقبيصه الملحة، كنطربهم مزيان مع البيض حتى كتذوب ديك السنيده، عاد كنزيدو هذيك الزيت والماء والدقيق. راه كلشي تبارك الله كيعرف يصاوب الكيك، المغربيات راه ما شاء الله كلشي كيعرفوا يصاوبوا الكيك تبارك الله. المهم هو المشاركة وصافي، هادشي اللي كاين. وصافي هنايا راه كنزيد الزيت، الماء يكون دافي من قبل، هذا كيك اقتصادي داكشي علاش فيه الماء. ممكن ديروا الحليب ولا عصير الليمون او لا عصير الحامض، المهم اللي موجود وصافي. اما الماء راه الناس اللي كيخدموا هكا من ديورهم، مشاريع من ديورهم كيخدموا هكا الكيك ولا هذا، راه كيخدموا بزاف بالماء باش كتطلع عليهم القضية شوية اقتصادية، وتيكون واحد شوية الربح في هذا الكيك ولا سميتو، كيخدموا بالماء. صافي هادشي اللي كاين. ممكن الا عندكم هذا المربى حتى هو ديروا معلقه ديال المربى، الا بغيتو تجي معلكه من الداخل شوية كديروا واحد المعلقة كبيرة ديال المربى، حتى هو كيعطي واحد اللمعان واحد التعليكه. انا ما درتوش، المهم ممكن ديروه نتوما. انا هذا خدمته لواحد السيدة، هذا ال mini cake راه جا زوين وعجب هكا الوليدات. راه الوليدات مع الشكلاط راكم عارفين كيعجبهم الشكلاط. صافي هذا هو الخليط ديالي، راه كتبقاو تزيدوا الدقيق حتى كتحصلوا على الخليط اللي بغيتو، يعني ما يكونش ثاني قاصح باش ما تجيناش الكيكه ناشفة وقاصحه. كنجيب هاد les moules هادو كندهنهم بالزيت اولا بالزبده، من الاحسن الزبدة، دهنوهم بالزبده بلا دقيق بلا والو، راه من الاحسن. انا دهنتهم بالزيت ودهنتهم بالدقيق. المهم كل واحد تيمشي على داكشي اللي عنده وعلى اللي موجود في الدار وصافي. صافي وكنرشهم بالدقيق. صافي وكندير هاد الخليط هذا، راه كندير جوج معالق كبار، يعني ما كنعمرش هاد les moules بزاف، يعني واحد الكيك راه اقتصادي راه صغير، ماشي شي كيك اللي منفوخ وهذا، راه يعني جوج معالق في كل moule، وكيجيو على هاد الشكل. راه تبارك الله تيجيو هكا زوينين ورطبين. كنخليوهم حتى كيبردوا، حيت كندوبوا الشكلاط كحل وكنبقاو هكا نغلفوهم بالشكلاط، يعني راه كيك عادي اقتصادي وساهل وكيعجب الوليدات. هكا صوبوه الوليدات هكا ال goûter. اولا المدرسة كيديوه معاهم المدرسة هكا. المهم كتاخذوا ليهم شي حاجة من الدار حسن ما ياخذوا شي حاجة من الزنقة. مرة هكا نصاوبوا ليهم شي حاجة، ماشي ديما، يعني راه هادشي ماشي ديما، مرة حيت الوليدات راه كيبغيو شي حاجة صحية، وهادشي مرة نفرحوهم هكا بشي حاجة فيها السكر والدقيق وهادشي والزيت وسميتو، مرة ماشي ديما. صافي هنايا كنغلفوهم هكا. نلبسوهم كامل بالشوكولاط كحل وتنديروهم فوق شي بلاستيكه باش ما يلصقوش لينا في شي هذا. المهم كنفرشوا ليهم بلاستيكه باش ما يلصقوش حتى كيبردوا، عاد كنزينوهم بالشوكولاط عاوتاني كحل من الفوق، بيض عفوا من الفوق، باش يعطينا داك المنظر زوين. وراه كيجيو زوينين واقتصاديين بالنسبة كيف قلت للبنات اللي خدامين من ديورهم، كيجي اقتصادي وفيه واحد الربح شوية، يعني راه فيه الربح. ايوا كنتمنى الفيديو اليوم ان شاء الله ينال اعجابكم، وما تنساوناش من واحد اللايك البنات، الله يجازيكم بخير، وشي تعليق زوين ومحفز. صافي ها هما هادو كاملين بردو، راه تقريبا هاد الخليط هذا خرج ليا شي 20 حبه تقريبا، راه عطا كمية تبارك الله، راه 20 حبه راه ما شاء الله. صافي هادو راه كنحيد هادوك الزوائد ديال الشكلاط. صافي راه يعني هاد الكيك هذا راه تبارك الله راه كيعجب الوليدات. صافي وكنزوقهم من الفوق بالبيض باش يعطينا واحد المنيضر. وصافي هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ان شاء الله نكون فتكم واخا غير شوية. المهم ما تنساوناش البنات من لايك، واللي عجبو المحتوى ديال القناة ما ينساناش من اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوك الجديد ان شاء الله. صافي هذا هو الكيك ديالنا ديال نهار اليوم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. الصراحة ما حليت معكم حتى شي كيك حتى شي وحده من الداخل، حيت الصراحة هذا راه commande ديال السيدة. ودعيو معايا ان شاء الله تيسر الامور، والله يسر الامور لجميع الناس اللي يعني خدامين من ديورهم ولا خدامين خارج ديورهم، الله يسر لكل واحد يا ربي. كنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. صافي راه كيجي هكا راه تيجي زوين، المهم غير المنظر ديالو راه كيجي زويون وداكشي اللي كيعجب الوليدات. ما تنساونيش من واحد اللايك، وان شاء الله في فيديو قادم. مع السلامة، خليتكم على خير.